الله. اليوم ان شاء الله غنحضروا كيك اللي كيجي على هذا الشكل، كيك اللي كيجي اقتصادي وفي نفس الوقت كيكون ال design ديالو زوين، يحمر لك وجهك مع ضيافك او تخدميه commande، كيجي زوين بزاف. خدمنا هاد 4 ديال الشكيلات، جوج au chocolat وجوج واحد citron وواحد fraise. بسم الله على بركة الله نبداو. عندنا غنحتاجو هنايا باذن الله 2 كيسان ديال سنيده، 2 كيسان ديال الحليب نفس العبار، 8 ديال البيضات، 2 جبن كريمي، عندنا الدقيق على حسب البيض اللي عندنا، وجوج كيسان معمرينش ديال الزيت. غنحتاج هنا 5 ديال les sachets ديال poudre cacao، وهنا 4 ديال الخمارات حمرين. كما كتشوفوا المقادير هنا مضوبله. غنخدم انا كيك، غنخدم خدمة وحده على جوج، يعني الا بغيتو تخدموا غير كيك واحد غناخذوا 4 ديال البيضات، كاس ديال الزيت مع مرش، كاس ديال الحليب، كاس ديال السنيده، وواحد ياغورت كريمي، والدقيق على حسب الخليط، ونديروا les sachets ديال ال poudre cacao وجوج ديال الخمارات. بالنسبة للكيك العادي هذا au chocolat، الكيك العادي نفس المقادير كما غادي نشوفوا في الفيديو، حتى هو غندير على 2 مرات، يعني مضوبله المقادير، الا ال poudre cacao هو اللي غنحيدوه. هنا درنا البيض، سنيده، الزيت، الحليب، غادي نزيدو هنايا الجبن الكريمي. الجبن الكريمي كيجي احسن الا كان عندك الياغورت العادي ماشي مشكل، كيكون منسم كاع ماشي مشكل. نخلطو المواد ديالنا كاملة، من بعد عاد نبداو نزيدو les sachets ديال ال poudre cacao. ضروري البنات تغربلوهم باش هادوك الكويرات ما يبقاوش لينا في العجين ديالنا كيخسروا الكيك. طاميزيوه مزيان، حيدوا دوك الكويرات بصبعنا. عفوا، ناخذوا الدقيق تقريبا، هنا زدت معايا 4 ديال الكيسان، 4.5 الدقيق ديال الحلويات الممتاز. ناخذوا les sachets ديال levure chimique، خمارات، يعني كل 4 ديال البيضات بزوج خمارات. نغربلوهم حتى هما باش ما يتكوروش لينا في العجينة الخليط ديالنا. هاد الكيك والله الا كيحمر لك وجهك، يعني كيك عادي بمكونات عادية بحال الكيك العادي ديال دوازاتي، هو ديك la touche ديال ان ال moule خاوي من الوسط كتلعبي به كما بغيتي. هنا ملي دخلنا الدقيق في الخليط هكا كتحصل على خليط خفيف يكون كيدوز خيط هكا ما كيتقطعش نهائيا، باش يكون الكيك ديالنا ناجح وخفيف. وخديت هاد ال moule هذا ديال الكرانيت ما كيلصقش، ما دهنتو ما حتى شي حاجة. غنقسم الخليط ديالي على زوج وندخلو الفران. الصراحة انا عندي فران عادي ديال البوطه، كنشعلو غير من التحت وكنخلي الكيك ديالي يطيب على خاطرو. هنا الكيك ديالي ها هو طاب وخرجته كما كتشوفوا قدامكم، انا قلبته، يعني ما كتحتاجي لا دهين لا حتى شي حاجة، كيجي زوين. ندوزو الكيك الثاني العادي. خديت هنايا 4 ديال البيضات، غنخدم معكم بسرعة ما بلا ما نحط المقادير. 2 كيسان ديال سنيده، نخلط، نحس بالسنيده بدات كتذوب، عاد نبدا نزيد المقادير الاخرين اللي هما عندنا 2 كيسان ديال الزيت ما عامرينش، تقريبا كاس ونص تقريبا. نخلط مزيان. نزيد 2 كيسان ديال الحليب، المقادير مع بعضياتها. وناخذ الجبن الكريمي ديالي حتى هو نطرب تتجانس لي المكونات. عاد نزيد الدقيق. هنايا درت l'arôme ديال ال citron، الا بغيتو تنكهوا بال vanille ولا باي نكهة عندكم. انا اختاريت ال citron انه كيتوالم مع ال fraise. هنايا دخلت الدقيق ديالي كما كتشوفوا، يكون الخليط هكا خيط واحد ما كيتقطعش وخفيف. ناخذ الخليط نقسمه على زوج وندخلو عاود الفران. وهنا غادي ندوزو المكونات ديال التزيين. هنا عندي الخليط الاول. ناخذ نص لتر ديال الحليب ولا زوج كيسان، وناخذ 3 د المعالق ديال النشا يكونوا عامرين، و3 د المعالق ديال سكر سنيده، نخلط مزيان حتى تذوب ليا ديك النشا باش ما تكورش ليا فوق البوطه. ناخذ l'arôme ديال ال citron، نخلط مزيان. وغناخذ هنايا flan vanille، الا كان متوفر مزيان، ما كانش ماشي مشكل. نخلط مزيان ونحط على بوطه مهيله حتى يتقال الخليط ديالي. البوطه تكون مهيله البنات على هذا الشكل حتى يتقال الخليط ديالي مزيان. عارفين شخصك تستمري في التحريك. ندوزو الكيكات اللي بالشوكولا. ناخذ هنايا نص كاس تقريبا ديال الكريمة، معاها 200 غرام ديال الشوكولاط، درتهم يذوبوا ودرتهم فوق الكيك. غتشوفوا الكيكات هنايا واحد الكيك راه منبوش منه، راه ولدي الله يحفظه درت لقيتو نبش ليا الكيك. صافي نخليهم هنا يبردوا. غندوز هنايا الكريمة ديال الحامض، نفس المقادير ديال ال fraise عفوا. غناخذوا جوج كيسان ديال الحليب ما يعادل نص لتر، و3 المعالق ديال مايزينا، و3 المعالق ديال سكر سنيده، وخديت l'arôme ديال ال fraise، وغادي نزيد معاها ملون احمر، ملون غذائي احمر باش يركز لي اللون ويجي اللون احمر. صافي حتى هي غندوزها فوق البوطه حتى تقال، وتستمروا في التحريك البنات. ها هي وجدات، غنصبوها فوق الكيكه ديالنا على هذا الشكل. زينة كيف ما بغيتي بقطع ال fraise واش ما بغيتي. وها هو الكيك ديالي وجد كما كتشوفوا. ديال الحامض حكيت فوق منه قشوره الحامض، حطيت فوق منه قطع ديال الحامض. هنايا هرمشت الكركاع، الكيكه منبوشه كما كتشوفوا. هنا كركاعات صاينين، هنا ال fraise وشوية ديال الحبق. وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى تشاركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم.